وبالتالي الهدف من تشكيل الحكومة الآن هو تفادي هذا المشكل، نكون صريحين وواضحين. وهذا اللي خلى يمكن حزب الله أنه أكثر يفوت على الخط بهذا الأمر. نحن من هذا الجانب نعم كان الرئيس الحزب إيجابي مسهل غير واضع لشروط تعجيزية بمسألة يعني أي إعادة نظر بصيغة الحكومة للمرحلة اللي جاية. فما كان في عنا شرط انه والله فلان بيتغير او فلان بيضل، واذا شلتوا فلان حطوا فلان. بطبيعه الحال هذا التسهيل وهذه الايجابيه مطلوب انها تقابل من الاخرين في حال ذهبوا الى تغيير الموقع الدرزي الثاني او قرروا هذا الامر، انه كمان هن يعني يعرفوا بانه في يعني اذا صح التعبير خطوط حمر بالمساله. صحيح نحن مش عم نشترط على قاعده انه في معادله نيابيه جديده اليوم هي بتحتم والله معايير بتشكيل الحكومه بما يتعلق بالجانب الدرزي. نحن مش فايتين بهالجانب ولا طرحناه ولا شايفين انه الوزير وائل ابو فعور طرحه. لا يعني كان في كلام يعني للنائب وائل ابو فعور يتحدث فيه عن التمثيل، وعمل كثير حساسيه بالشارع الدرزي، لانه بتعرف انه مثلا بشوفوا وبيع علي كان في يعني بعضهم اذا بدكم خصومكم خليني اقول نحن عندهم قاعده بس القانون ما سمح لهم انه ياخذوا. هلا هيدي شوفي هيدي اذا بدك تمشي على هاي القاعده بتنسحب على كل الطوائف. كمان في ناس شيعه جابوا اصوات مش قليله بجنوب وبغير جنوب، مثليهم بالحكومه اذا هاي القاعده هيك يعني. نعم. في ناس جابت 10000 و15000 صوت وهن شيعه بدوائر جنوب وغير جنوب. بالشارع المسيحي نفس الشيء. نعم. في ناس جابت 10000 و15000 صوت وما وصلت. عم تقول انا عم بقول بالنتيجه يعني. خليني اقول أنا عم بقول هيدي المقاربة نحن ما اعتمدناها بمسألة معادلة الحكومة كشرط يعني تعجيزي إما بتتشكل الحكومة على قاعدة نحن بدنا إياها أو لا. لا، رئيس الحزب كان إيجابي كان مسهل، لكن هاي الإيجابية وهذا التسهيل وربما هذا اللي قصده الرفيق وائل ابو فعور بكلامه بيحتم على الآخرين كمان أنه نكونوا شوي واقعيين. يعني لا ما فيهم يروحوا للمحل اللي هن بدهم اياه بالطريقه اللي هن عم يفكروا فيها بدون ما ياخذوا بعين الاعتبار الحيثيات والمعطيات الجديده من جهه كمان التسهيل والايجابيه اللي نحن عم نتعاطى فيها. صحيح انه عن طرح اسم صالح الغريب كان في اعتراض من قبلكم؟ ما سمعناش بهذا الطرح ابدا. ما سمعته ابدا. نعم. لا حدا طرحه علينا ولا نحن سمعنا ولا عارضتوا ولا شيء. وبالتالي ما طرحش لنعارضه يعني. اوكي، بس انتم منفتحين على اي اسم بيختاروه كرمال هذا الموقع تسهيلا لتشكيل حكومه لانه جايين؟ انا قلت بشكل واضح نحن ايجابيين مسهلين مش مشترطين. نعم. لكن هناك خطوط حمر كمان لازم الاخرين يعرفوها بهذا الاسم توافقي تتوافقون يعني عليه يعني مش يعني استفزازي مش هيك. ما فيكي انت يعني تقولي انا هالمعادله النيابيه الجديده محيدها على جنب. نعم. ما عم بيجي بشترط على اساسها نتعاطى بموضوع الحكومه. شوي انت تيجي تطرحي بدك تستفزيني. ما كمان في شيء يعني هل تعتبرون اسم يعني صالح الغريب اسم استفزازي؟ ما انطرحت المسألة بغض النظر أنا عم ما عندي رأي بالموضوع صراحة. ما عندي رأي. وبالتالي في المعلومات تشير إلى أنه هلأ الحكومة ستشكل قبل نهاية الأسبوع أو في مطلع الأسبوع المقبل، صحيح هذا الكلام؟ صحيح أنه الحكومة يعني خطت الخطوات الجدية المتقدمة جدا. بتكون هذا الأسبوع أو مطلع الأسبوع اللي جاي صراحة ما بقدر بحسم، لأنه تعودنا بلبنان يعني آخر شيء على اسم من هون وعلى نكزة من هون وعلى نكية من هون وعلى نكد من هونيك بتتخربط المسائل كلها سوا. لكن حسب معطياتنا أنه مسألة تشكيل الحكومة صارت يعني مسألة أيام. وين بعد عائلة؟ كان عم ينحكى بهيدي يعني المقاعد اللي عم تذكريها. يعني كان الموضوع الدرزي مش محسوم، في الموضوع السن الثاني مش محسوم، امين سلام انطرح موضوع نجلة رياشة، انطرح موضوع وزير الماليه. بتعرفي الرئيس وزير الماليه محسوم. لا، ما هو امبارح طلع كلام انه ما عاد مطروح مساله التغيير. فبصراحه كل هالتفاصيل على اساس بانتظار الرئيس مئاتي انه اليوم يوصل لحتى الامور تتبلور. من هو الاسم؟ عندكم شيء اسم للوزير الدرزي اللي ممكن تتوافقوا عليه مع الجميع؟ لا. طيب بانتظار بلورة اذا بدك المشهد الحكومي يلي يبدو انه في دفع باتجاهه لأنه رايحين على فراغ. كان رئيس حزب التقدم الاشتراكي وليد جنبلاط يحذر من الفراغ
وأنه يعتبر أنه هذا الفراغ قد يكون مقدمة لعناوين كبيرة بالبلد، مثل أنه يعني أنه أن يكون مقدمة لمؤتمر معين، نظام سياسي، تعديلات دستورية. يعني ما بعرف شو بدنا نسميها، لأنه دايما تسميات يا أما بتكون فضفاضة يا أما بتكون صغيرة. شو بتقترحوا أنتم تسموها؟ مقبلين على ماذا في حال أنه استمر الفراغ طويلا؟ شوفي، الفراغ بجر معه أمور عديدة. هل ممكن أنه يوصل للشيء اللي عم تذكريه لمرحلة تأسيسية وجديدة؟ بصراحة هذا يعني مرتبط بعدة عوامل داخلية وأهمها عوامل خارجية كمان. نعم. مش بس داخلية. لكن رئيس الحزب بعتقد من يومين إذا ماني غلطان أو أكثر أو أقل طرح بشكل واضح يعني الطائف كعنوان أساسي لاستقرار البلد ولوحدة البلد. نعم. هلا الطائف بتحتاج لتستكمليه، وهذا اللي قاله كمان رئيس الحزب، تستكملي تطبيقه. هذا صحيح. ممكن انك تفكري بتطويره لاحقا، هذا كمان ممكن، منه مستحيل. لكن الخروج عن الطائف اليوم كعنوان اساسي لاستقرار البلد ووحده البلد، وبالتالي التفكير باي صيغ اخرى، بعتقد بنكون عم ناخذ البلد الى المجهول. وربما هون البيان اللي صدر عن الاجتماع الفرنسي، لا غير دار الفتوى، نعم. الاجتماع الفرنسي الامريكي السعودي اللي اكد على موضوع اتفاق الطائف. وهيدي اشاره دوليه كبيره وكبيره جدا. اعتقد اي احد ممكن يكون بالداخل عم بيفكر او عم بيحلم انه بتعديل الطائف تعديلات دستوريه على اساس موازين قوة معين، بعتقد بعيد النظر بعد. مثل مين يعني قصدك؟ حزب الله؟ شوفي، حزب الله بالمضمون يعني دايما يحكى عن انه هو مع تعديلات بالطائف، ويحكى عن انه هو مع المثالثة، وكانت اوريدي المثالثة انطرحت بسانكلو، اذا بنذكر بالسانكلو من 10 او 15 سنة تقريبا. نعم. لكن أنا مؤخرا خلال فترة الانتخابات مثلا سمعت خطاب للحاج محمد رعد رئيس كتلة الوفاء للمقاومة، كان بمناسبة انتخابية، أكد على تمسكهم بالطائف. نعم. هلا هذا الأمر هو حقيقة وواقعا هيك، وبالتالي مأخوذ بعين الاعتبار واقع البلد والواقع الإقليمي أيضا، أو هو مرتبط ب يعني حوار إقليمي ما عم يحصل بين السعودية وإيران، هذا شيء. لكن هذا تصريح. نعم. بتقولي لي مسعاهم وهدفهم النهائي انه يحصل هذا التغيير بمرحله من المراحل بالسياسه. نعم. كمان هذا امر بدك تنتظريه وتراقبيه. لكن بكل الاحوال لا زال الطائف هو عنوان لوحده واستقرار لبنان. نعم. بشكل رئيسي. اليوم عم يجي هذا الموقف الدولي الكبير، لانه مهم. مش بس الموقف السعودي والأمريكي، الموقف السعودي حاسم بموضوع الطائف، موقف السعودي واضح بموضوع الطائف، وهم محقين بهذا الأمر. الأمريكي محقين. والفرنسي مش الأمريكي، الفرنسي. لأقول لك ليش. الموقف الفرنسي مهم، لأنه الموقف الفرنسي هو اللي عم بيفاوض الإيراني. نعم. وهو اللي فاتح خطوط مع حزب الله في لبنان، وهو اللي دعا لمؤتمر سانكلو سابقا. نعم. أو اجتماع سانكلو اللي طرحت فيه مسألة المثالثة.